صفة سيف رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال أخبرنا وابن جرير قال أنبأنا به قتادة عن أنس رضي الله عنه قال كان قد يعض سيف رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال أخبرنا معاذ بن هشام قال حدثنا به قتادة عن سعيد بن أبي الحسن البصري قال كانت طبيعة سيف رسول الله صلى الله عليه وسلم من فضة. وبه قال حدثنا أبو جعفر محمد بن صدران البصري قال أخبرنا طالب بن حجر عن هدر وابن عبد الله بن سعيد عن جده قال دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم مكة يوم الفتح وعلى سيفه ذهب وفضة. الإنسان لا سبيكنا ويحكي خير دي بدي بذهب في الزني داغينا ممانعات شبدي نور زينو باندكوي نو خير دي قال طالب فسألته عن الفضة فقال كانت طبيعة الصيف فضة. وبه قال حدثنا محمد بن شجاع البغدادي قال أخبرنا أبو عبيدة بن حداد وعثمان بن سعد بن سيرين قال صنعت صيفي على سيف سمرة على مثل سيف سمرة وسيف مقدر. وزعم سمرة رضي الله عنه أنه صنع سيفه على سيف رسول الله صلى الله عليه وسلم. ياخذ أحناف ابن قيس لوار وغجورولا يا بنو حنيفة قبيلة أنت جوڑ شويوا. وبه قال حدثنا قتيبة بن مكرم البصري قال أخبرنا محمد بن بكر وعثمان بن سعد من هذا الإسناد نحوه باب ما جاء في صفة درع رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا حلقين جوڑين أصل حلقونا أو بجيك خلق أجوي. وبه قال حدثنا أبو سعيد بن عبد الله بن سعيد الأشج قال أخبرنا يونس بن بكير عن محمد بن إسحاق عن يحيى بن عباد بن عبد الله بن الزبير عن أبيه عن جده عبد الله بن الزبير بن العوام رضي الله عنهما قال كان على النبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد ذراعان. أسباب استعمالوا لشيء توكل بالله ده أسباب استعمالوا تأثير بعد بالله توكل كمان. فلم يستطع فأخذ الحمد تحته فصعد النبي صلى الله عليه وسلم حتى استوى على الصخرة فقال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول وجب طلحة رضي الله عنه وجب الجنة. وبه قال حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن سلم بن حسيبة عن السائب بن يزيد رضي الله عنهما وعنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال عليه يوم أحد ذراعان قد ظهر فهو ما جاء بصفة مغفر رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا قال حدثنا مالك بن انس عن شهاب عن انس بن مالك رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم دخل مكة وعليه مغفر فقيل له هذا ابن خضر متعلق مسلمان شو بیا مرتد شو دمه به ساتل غیبه د حضور پاک حج وکولا او غړې دی با وقال اقتلوه. وبه قال حدثنا عيسى بن محمد قالوا کہ مکه ته تللی بغیر د احرام نه ولي جواب نکړی دلته شابه. وبه قال حدثنا عبد الله بن وهب قال حدثني مالك بن انس عن شهاب عن انس بن مالك رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل مكة عام الفتح وعلى راسه مغفر قال فلما نزعه جاءه رجل فقال ابن خضر متعلق فقال اقتلوه. قال ابن شهاب وبلغني ان رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يكن يومئذ محرما باب ما جاء في عمامة النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا محمد بن بشير قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن حماد بن سلمة قال وحدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا وكيع عن حماد بن سلمة عن ابي الزبير جابر رضي الله عنه قال دخل النبي صلى الله عليه وسلم مكة يوم الفتح وعليه عمامة سوداء. خير أغا بجدا تعدد واقعات ومحمول كمان. وبه قال حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان وسائر بن الراق عن جعفر بن عمرو بن حويرث عن النبي رضي الله عنه قال رأيت على رسول الله صلى الله عليه وسلم عمامة سوداء. وبه قال مشروعية معلوم ددينا مشروعية نور صفات ددينا ذكره صفات سبين كره البسوا من ثيابكم البيض يا بيان أو صوبيت لاقوا اللباس وكفرتين جيجي والبسيش. وبه قال حدثنا محمود بن غيلان ويوسف بن عيسى قال حدثنا وابن مصطفى بن الراق عن جعفر بن عمرو بن حويرث عن النبي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم خطب الناس وعليه عمامة سوداء. وبه قال حدثنا هارون بن اسحاق الهمداني قال حدثنا يحيى بن محمد المدني عن عبد العزيز بن محمد عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم بيدر يا نوما يو دول الزراعة شبك كذا يو قوة زراعة درينيم كذا يو دري زراعة يو نيم كذا نو يبقى جمع أعياد كبه أغا دول الزراعة استعمال أو بعام حالات كي
وزرا او کله کله دا کوډینه استعمال کړي او مولانا اشرف علي صاحب لیکلي په بوادر کې چې د سر نه تو کې په اور کې په اطلاق د امامي کې بتا امامه ده ورپسې شاه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا غمست العمامته بين كتفيه وقال شاته به راشي ولا ویدان کړو او په یو روایت کې راځي به حقیقت دی چې دواړه یې شاته ویدان کړو دوا شیا شاملي اویدان کړو نو ستاسو خلا که یو او کدوې زور پسې شاه قال نافع وكان ابن عمر رضي الله عنهما يقول ذلك قال عبيد الله ورب القاسم ومحمد وسلم يفعلان ذلك وبه قال حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا وكيع قال حدثنا مسلم وهو عبد الله بن قصي عن كرمة بن عباس رضي الله عنهما وعن النبي صلى الله عليه وسلم خطب الناس وعليه شرط تسمع سو خړای ورسي خیر خړوي او سو په وړاما نو ورسه سر مبارک په ډیر وړا نو هغه سر د وړوالي وته منتظر شي ها باب ما جاء في صفه انسان رسول الله صلى الله عليه وسلم استحباب نه دغه صفته د چا کړي دی لکه د صحابي پر توګه باندې او مستلف خیر ثابت ندي واغشته دي ها وبه قال حدثنا جامع متويل احمد بن مدين قال حدثنا اسماعيل بن ابراهيم قال حدثنا ايضا محمد بن هلال عن ابي برده قال خرجت الى رسول الله عائشه رضي الله عنها وعنهم يساء ملبدا وازارا غالبا فقال اذا شارع وتوي نبي اختونه جوړي ټوټه وته لګېدلې ها فقال قبل روح رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذين وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال اخبرنا ابو داود رشبة بن ناشس بن سليم قال سمعت عمتي فحدثت عن عمها قال بين انا امشي بالمدينه اذا انسان خلفي يقول ارفع ازارك فإنه القى والقى فالتفت فاذا هو رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم درون دینونا نزک اللہ دیزی او ملحا برکتا وی ہاں قال امالک فی اسودا فنظر نما صادر نا استاد درون ندے او ما زمان اللہ دینے درون شیخ کتا کی کنا نو نصف ساقے پورے وہاں وبه قال حدثنا سهيل بن مسلم قال حدثنا عبد الله بن مبارك المسلم بن عبد الله بن سلمة بن ابو عن ابي رضي الله عنه قال كان عثمان رضي الله عنه ينتصر الى اصوات ساقيه وقال هكذا كان يزرق صاحبي يعني النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال اخبرنا ابن حسن بن اسحاق عن مسلم بن ضير عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه قال اخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بعضلة ساقيه فقال هذا موعد موضع الازار بين بيت فاسر بين بيت فلا حق دا گناہ دا ہاں تحریمی گناہ دا ذکر فنار فکرہ غلی ما تحت الكعبہ فنار باب ما جاء في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال اخبرنا ان الذي عن ابي يونس عن ابي هريرة رضي الله عنه قال ما رايت شيئا احسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم كان شمسا تجري في وجهه وما رايت احدا اسرع في مسجد من رسول الله صلى الله عليه وسلم كانما الارض قال کوشش کو بنتونو او پیغمبر مبارک په مختلف نو تیز باندې چاق باندې او اسه باندې رود ټولنا عام چار کې ها وبه قال حدثنا علي بن حجر وغير واحد قال حدثنا عيسى بن يونس وعمر بن عبد الله مولى وفد قال حدثني ابراهيم بن محمد بن ولد علي بن ابي طالب رضي الله عنه قال كان علي رضي الله عنه اذا وصف النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا مشى تقام معك انما ينحب في شعره يشير استوتا وبيرو چتولا قال پسې او دا څه بدل کچې لاندې کوزيږي مایل زمکه تاو سترګو نظر په چانه لګي شابه وبه قال حدثنا سفيان بن وكيع قال اخبرنا ابي مسعود رسول عن مسلم بن رمضان بن جبير بن مؤمن عن علي بن ابي طالب رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا مشى تكفى كانما ينحط من صبب